نيابة عن تلك الأرواح التي تنتعش بتلاوة من هذه التلاوات العطرة، نرحب بضيوفنا الكرام، نرحب بزينة القراء، نرحب بمن صوتهم يتجدد الإيمان إن شاء الله. فربما يعرف الضيوف الكرام أن هذا الحي، هذا المقر اسمها المنصورة، والمنصورة منصورة بالقرآن إن شاء الله. المنصورة منصورة بتلاوة القرآن بمعانيه بإذن الله. فخير ما نفتتح به تلاوة ضيوفنا الأكارم من أصحاب الفضيلة والسماحة فضيلة الشيخ محمود النجار، فليتفضل وليعطر الأرواح وليشرف الآذان وليبارك في هذا المجلس